عسلامة، اليوم باش نشوفوا مع بعضنا la gamme RX، spécialement باش نشوفوا le shampoing à sec Pure Balance. Shampoing هذا شنو يصلح؟ شامبوان هذا يصلح باش يعاون العباد اللي عندهم les cheveux gras باش يربحوا الوقت وما يقعدوش كل مرة يغسلوا في شعرهم. Donc هوني par exemple عملت un brushing، شعرك زايد فيسع، le lendemain زايد، تقعدش تعاود تغسل فيه وتغسل ال brushing اللي عملته. Donc فيسع فيسع باش تغسل شعرك بالشايح. كيفاش نستعمل ال produit هذا؟ Donc نخضخضوه قبل ما نستعملوه ونفشفشو على الشعر et on insiste sur les racines نتاع الشعر كيما هكا. Donc نفشفشو من البعيد، ما نفشفشوش على les pointes، خاطر تعرفوا الا ديما الشعر المزيد ديما الزيت يبدا في وسط les racines et non pas les pointes. Donc هوني on a insisté sur les racines. نوفيو par brosser les cheveux، نمشطو الشعر نتاعنا بال brosse كيما هكا، نمشطوه بالكدا. وهكا كي تمسوا الشعر نتاعكم تشوفوا que les cheveux نتاعكم ils sont plus légers، خفاف نظاف، OK، تشوفوهم ils sont plus souples، وتكونوا هوني ما خسرتوش le brushing اللي عملتوه ولا surtout ربحتوا الوقت. Donc par exemple عندك خرجه جاتك سهريه à l'improviste ولا حاجة وشعرك مزيت، donc تنجم فيسا فيسا تغسل شعرك en 10 minutes كيما شفتوا، c'est très très facile. نشكركم برشا انتم تبعتوا الفيديو هذه. نتقابلوا كالعادة sur www.oriflame.tn باش تشوفوا les nouveautés et sur la page YouTube. Donc ال page هذه لازمكم تكونوا abonnés باش تنجموا تشوفوا toutes les vidéos et les nouveautés نتاعنا. Merci beaucoup.